الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هكلم حضراتكم النهاردة عن فوائد الخردل. الخردل ليه عندنا 10 فوائد مهمين. أول حاجة علاج مشاكل الشعر والجلد. الخردل أو زيت الخردل بيفيد في علاج مشاكل الشعر ومشاكل الجلد. ويستخدم أيضا في علاج الصداع النصفي. وبعدين بينشط الدورة الدموية في فروة الرأس، عشان كده هو بيعالج مشاكل الشعر اللي التساقط. ليه؟ بسبب تنشيطه للدورة الدموية. يعني كده هنستخدم زيت الخردل، مش حبوب الخردل، هنستخدم زيت الخردل، هندهن بيه فروة الرأس ونعمله في صورة حمام زيت. بعد كده بيستخدم في علاج الالتهابات الرئوية الحادة وأزمات الربو. ليه؟ لأنه يحتوي على عنصر المغنيسيوم المهم جدا في علاج الالتهابات الرئوية. بعد كده من فوائد الخردل برضو تحسين صحة الجسم والوقاية من الأمراض لاحتوائه على السيلينيوم. السيلينيوم ده معروف مضاد للأكسدة، فبيمنع تكوين الشوارد الحرة اللي هي بتسبب الأورام السرطانية، حفظنا الله وإياكم. يعني بيحسن صحة الجسم والوقاية من الأمراض لاحتوائه على عنصر السيلينيوم المضاد للأكسدة، الذي يساعد على الوقاية من جميع الأمراض. بعد كده بيحسن صحة العظام، ممتاز جدا. لأن احنا قلنا بيعمل ليه دور في علاج الالتهابات لاحتواء على المغنيسيوم، والمغنيسيوم بيستخدم في ايه؟ في تحسين صحة العظام. بعد كده بيستخدم كبهارات ويعتبر فاتح للشهية، ويساعد على ضبط الضغط المرتفع لاحتوائه على النحاس والحديد والمغنيسيوم والسيلينيوم. يعني أهم فوائد الخردل وزيت الخردل: مشاكل الشعر، تنشيط الدورة الدموية، علاج الالتهابات الرئوية الحادة لاحتوائه على المغنيسيوم، تحسين صحة الجسم والوقاية من الأمراض لاحتوائه على السيلينيوم. والمهم برضو انه بيساعد على ضبط الدم المرتفع لاحتوائه على النحاس والحديد والمغنيسيوم والسيلينيوم. وكل العناصر دي مفيدة جدا في صحة العظام. راجعوا الفوائد تاني، ويا ريت تجربوا الحاجات دي. اللي عندي اي مشكلة من المشاكل دي يستخدم زيت الخردل او بذور الخردل، ويكتب لنا في تعليق ايه التحسن اللي حس بيه ان شاء الله. شكرا جزيلا لحضراتكم، واي سؤال في الكومنتات هرد عليه على طول. معاكم دكتور حسن عبادي، اخصائي العلاج بالاعشاب الطبيعية. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.